بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد و علی آلہ و اصحابہ وسلم۔ ناظرین کرام، آج کے جو کلمات بتائے جائیں گے ان کلمات کو پڑھنے والا 4 بڑی بلاؤں سے محفوظ رہے گا۔ ناظرین، اگر ان چاروں بلاؤں میں سے کوئی ایک بھی آپ کے گھر میں کسی فرد پر موجود ہے اور آپ ان کا علاج کروا کر تھک چکے ہیں لیکن انہیں آرام میسر نہیں، تو آج کی یہ ویڈیو آپ ہی کے لیے ہے۔ آپ اگر ان کلمات کو میری بتائی ہوئی تعداد اور طریقے سے پڑھ لیں تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا، بلکہ یہ کہنا مناسب ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے سے ان کلمات کو پڑھیں، کیونکہ میں قرآن و احادیث کے حوالے دیے بغیر کوئی بات نہیں کرتی۔ ناظرین، اگر اس مرض اور بلا میں مبتلا شخص ان کلمات کا ورد نہیں کر سکتا، وہ ان کی ریکارڈنگ بھی سن سکتا ہے۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ کسی بھی موبائل پر ان کلمات کی ریکارڈنگ لگا دے اور مرض میں مبتلا شخص کے سرہانے رکھ دے۔ انشاءاللہ تعالی اسے شفا بھی ہوگی اور دوبارہ آپ کے گھر ایسی بلائیں قدم نہیں رکھیں گی۔ وہ 4 بلائیں کون سی ہیں؟ جذام، اندھا پن، پاگل پن اور فالج۔ ان 4 بلاؤں سے حفاظت کے لیے جو کلمات ہمارے نبی پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمائے ہیں، وہ یہ کلمات ہیں۔ آپ بھی ان کلمات کو میرے ساتھ دہرائیں اور ویڈیو میں درج احادیث اور ان کے حوالے بھی زیر غور رکھیں۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول
ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول
ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله